FM. الكلمة ليك. L'invité du jour. L'invité du jour. ضيفنا الثاني اليوم باش نحكيو معاه اقتصاد كما متعودين، وتعرفوا الوضع الاقتصادي اليوم يستحق برشا تفسير ويستحق برشا صبر، وانت وجدي يظهر لي الميزه الاولى نتاعك هي الصبر. بحثنا ضيفنا الثاني وجدي برجب الخبير الاقتصادي. صباح النور، عيدك مبروك بالمخر. صباح الخير نادية، عيدك مبروك وميرسي على الاستضافه. مرحبا بيك، سي توجور ان بليزير دو تو ريسيفوار. دونك كنا نحكيو قبيله في الاوف وجدي وضع ما يبشرش بالخير، ولكن فما حلول سكي تري امبورطون. احنا نحبوا في لي بلاتو الكل نقولوا راهو هاو الوضع اليوم، اما راهو فما حلول ونجموا نخرجوا منها. البارح فما كلمه حلوه برشا تقالت اللي ماهوش هذايا قدر تونس اليوم وجدي. بالضبط، الحلول راهو ديما موجوده، اما المشكله اللي اسكو فما الرغبه ولا باش ننفذوا الحلول هذيا. احنا لازمنا نعرفوا اللي صار في 7 سنين معناه ضر الاقتصاد، واللي جاب الثورة واللي جاب معناها الانتقال الديمقراطي هي ديما أنا نقولها معناها مطالب اقتصادية بالأساس. الناس كان ما جاتش عندها مشاكل متاع بطالة، الناس كان ما جاتش عندها مشاكل متاع معناها كرامة العيش اللي هو مربوط معناها نقولوا احنا البوفوار داشا، القدرة الشرائية، وما عندهاش ثقة في المستقبل. راهو ما جاش 11 جانفي، راهو 14 جانفي 2011. دونك نورمالمون كي صار انتقال ديمقراطي ما نجم ينجح كان بالانتقال الاقتصادي، خاطر ما تنجمش تعمل ديمقراطيه كان ما عندهاش اون باز ولا ان سوكل ايكونوميك، فهمتني؟ ونشوفوا اللي الجميع الانتقال الديمقراطي اللي نجح في العالم اللي تعداوا من الاستبداد والديكتاتوريه للديمقراطيه كله صار معناها عن طريق نجاح اقتصادي. احنا العكس، تلينا في مسائل اخرى، تلينا فهمتني في كتاب الدستور. الناس معناها انا مانيش معناها مخول يمكن باش نحكم عليه، مي انا الراي اللي الوقت قعد برشا، قعدنا 3 سنين باش نكتبوا، دخلنا في مسائل كذا ومعناها وهملنا الاقتصاد نتاعنا. والمشكله تو اللي الاقتصاد تو رجع عنا، ولات مسائل ضروريه، ولات مسائل امن. انا نقولها امن كي احنا معناها نشوفوا الازمه نتاع الدواء اللي صارت، كي احنا نراو معناها تو سعر صرف الدينار، واحد باش يسافر ولا باش يستورد ولا باش يعمل اي حاجه شوف قداش يتكلف، معناها ولينا معناها في اون فولاتيليتي، مي اون فولاتيليتي في السونس الخايب اللي هو معناها اون شوت ليبر دو دينار اللي تقول وين ماشيين، فهمتني؟ احتياطي العمله الصعبه زاد قاعد ماشي ويتاكل وماشي معناها وقاعد معناها ينجرف. دونك راو اللي لي زانديكاتور ايكونوميك مالغري الديسكور معناها اوفيسيال والديسكور نتاع الحكومه ماشي في ثنيه، ولي ريزولتا والنتائج والارقام، خاطر بريتو اغزر راهو احنا في الاقتصاد النوايا راهم كلهم باهيين، ولا في الاعمال النوايا باهيين. اما انا في الاخر يقول لك بالانجلي ذا بوتوم لاين. شنو معناه ذا بوتوم لاين؟ معناه في الاخر ماذا حققت؟ ما هي النتائج اللي انت حققتهم؟ النتائج نجموا نغزروا لهم في التضخم 7.5%، نجموا نغزروا لهم في ايامات التوريد 71 يوم، نجموا نغزروا لهم بالدينار مقابل الاورو 3.2 مقابل الدولار بريسك باش نخلطوا 2.8. دونك هنا نقولوا احنا وين ماشيين. دونك الراو اللي عندنا بالحق مشكله اقتصاديه كبيره، والمشكله الاقتصاديه متسبب فيها السياسه، خاطر ابريتو السياسه هي القياده، والقيادة عنده أزرار، عنده الجانب الاجتماعي، عنده الجانب المؤسساتي، عنده الجانب الاقتصادي. وكي راهو فما مشاكل اقتصادية معناها فما إخفاق متاع السياسيين اللي هما تداولوا على تونس ولا قاعدين يحكموا في تونس تو. وقت اللي نحكيو قبيله وجدي كنا نحكيو على نمو اقتصادي اللي يحكيو عليه بعض المسؤولين او بعض الخبراء او اللي يظهروا معناتها للشعب ويعطيهم ارقام. هل الارقام هذيا معناتها جديره بالثقه؟ نقولوا كلمه نمو اقتصادي واوضاع اقتصاديه متدهوره، كيفاش نجموا نعملوا لو باراليليزم معناتها ما بيناتهم؟ يعطيك الصحه نادية، سي بون كيستيون. بون جديره بالثقه ولا احنا مجبورين باش نسمعوها ونتبعوها، خاطر فما كان جهه واحده رسميه اللي هي عندها مصداقيه، خاطر احنا نجم نقولوا يتابع للدوله اللي تعطي الارقام هذيا. اما هذا ما يمنعش اللي باش نقولوا اللي فما دي كونتروفيرس معناها بارابور كيفاش قاعدين يحسبوا فيها، واللي كونتروفيرس هذيا مناش جات؟ ملي احنا مشكلتنا اللي عندنا الدينار طايح اون شوت ليبر، معناها سعر صرف الدينار نتاع شهر اوت يسوغا با سعر صرف دينار في سبتمبر. الارقام بالدينار قاعدين ناخذوا الارقام قاعدين يتعطاو بالدينار. واحنا ديما نقولوا في الاقتصاد ولا في الاعمال كي يلزمك تقيس لازم يكون لي تالون نتاعك، معناها المقياس نتاعك ولا المعيار نتاعك لازم يكون نوتر. ما يلزموش قبل كنا مثلا دينار يطيح بمليمات
بارابور من عام لعام نلقاو 20 30 فرنك 40 فرنك. تو لينا من شهر لشهر نعملوا 100 150 فرنك. دونك ديكو ما عادش نجم تعتمد على ارقام بالدينار. نرجعوا للمعيار اللي هو لازم يكون نوتر معناه انديبوندون، اللي هو تعطيني الارقام بالعمله الصعبه. وكي تعطيني ارقام بالعمله الصعبه انا نسمعك، خاطر وقتها ما عادش نخمم في سعر صرف الدينار. وهنا فما برشا مغالطه قاعد تعطى. مثلا الحكومه تقول لك اللي الاستثمار قاعد في تحسن، تقول لك اللي التصدير قاعد في تحسن، مي اون فان كونت يعطونا في لي شيفر بالدينار، وكي يعطونا شيفر بالدينار ما عندها حتى سونس. دونك انا هنا ندعو الناس الكل والحكومه والمتحدثين بالرسميين والناس الكل باش يعطيونا دي شيفر اون دوفيز، اون اورو ولا اون دولار، فهمتني، كيما نلقاوهم في لي رابور نتاع البنك مونديال ولا الاف ام اي ولا الجهات الرسميه الكل. وزاد فما حاجه اخرى، ونفرضوا الارقام صحيحه، نفرضوا اللي الارقام هذيك صحيحه. لازمنا نعرفوا ونقولوا معناها للمستمعين اللي الارقام هذوما حتى كان فما تحسن في النمو اللي هما ما همش ناتجين عن سياسات اقتصاديه ولا استراتيجيات واضحه، لا، هما هو تحسن ظرفي مربوط بعوامل برشا. كي احنا نجي نشوفوا نلقاو النمو منين حققناه خاصه من حاجتين، من الخدمات اللي هو خاصه معناها السياحه، والسياحه مربوطه باستقرار الوضع الامني، وهنا خلصنا في السوم غالي ياسر معناها من ارواح ومن معناها مونكا غانيي وكل شيء، باش نجمنا نرجعوا فما شويه ثقه نتاع لي تور اوبيراتور، ورجعنا شويه للسياح. وما ننكروش اللي السياحه تحسنت في تونس، مي المشكله شنو اللي البرودوي نتاعنا معناها يجيب في كليونتيل اللي هي ماهيش احسن كليونتيل معناها في العالم، وكليونتيل معناها تجي في دي فورمول اول انكلوزيف، يدخلوا الوتله ما يصرفوش، يستهلكوا منتوجات مدعمه وكل شيء. دونك حتى كان تحسن معناها الرقم ولا العدد نتاع السياح اللي يدخلوا لتونس، الموارد ما تحسنتش برشا، وهذا مربوط بالدينار ومربوط زاد بمستوى السياحه التونسيه. وزاد مربوط حاجه اخرى النمو اللي حققناه بالفلاحه، ويقول لك هو الصناعات الغذائيه، وخاصه كي نحكيو على الفلاحه نلقاو اللي معناها زيت الزيتونه هو اللي منع فهمتني الاقتصاد التونسي. معناها انا لازم نجم نقول لك اللي في 2018 صدرنا 3 مرات ما يعادل 3 مرات زيت زيتونه بتاع 2017، واللي هو مربوط ببرشا حاجات. صحيح عندنا انتاج باهي، ما يزيد خاطر فما صار معناها مرض في الجنوب اوروبا نتاع البلدان المنتجه اللي معروفه اللي هي ايطاليا، اسبانيا، فرنسا، اليونان اتسيتيرا، دو تيل فاسون اللي ما عندهمش هما منتوج. دونك شراو من عندنا زيت زيتونه باش هو يقعوا تعليبهم تحت الماركات نتاعهم. معناتها حتى التعليب ماهوش نتاعنا احنا جوست لو برودوي. مالوغوزمون مازال فما مشكل نتاع فالوريزاسيون دو برودوي، ومازلنا نصدروا برشا في المش معلب، فهمتني. تحسنا باش ما نقولش معناها تحسنا، اما مازلنا بعاد ياسر، خاطر الفرق معناها كي تشوف معناها بين السعر بين تبيع فراك وتبيع معلب لا علاقه، معناها اون باس يمكن دو سامبل ودوبل، مش ودوبل حتى اكثر وكوادروبل، معناها ما عندكش فكره انت نوعيه الزيت وكل شيء. وهم زاد عندهم الصناعه وكيفاش معناها يعملوا دي فاريتي، فهمتني. حاسيلو مش موضوعنا هذايا. بلغه اخرى انا حسبت مره في برنامج من برامج، حاولت نحسب هكا، قلت كما عملناش 3 مرات كان حافظنا على نفس مستوى نتاع زيت زيتونه نتاع 2017، رانا العجز ما كانش 15%، راهو كان في 30% ابوبخي. دونك هنا المشكله شنو؟ اللي صحيح البخت عاونا، اما ما نجموش معناها نتباهاو ونقولوا اللي والله تحسنت الامور، لا لازمنا نقولوا اللي هذايا ظرف وهذايا بخت عاونا. ما يلزمنا نضعوا سياسات اللي تكون تحسن التصدير، وعلى راسهم البيروقراطيه اللي الناس كل المستثمرين مصدرين يشكيوا منها او ماتيير معناها دو بروسيدور ادمينستراتيف. اعلان جديد من البنك المركزي التونسي وجدي يقول انه باش يلتجأ للعمال بالخارج، للتوانسه بالخارج باش يقترض منهم العمله. هل هذا الحل اليوم؟ وهل التونسيين بالخارج باش يمتثلوا للحل هذايا؟ هو حل من الحلول، اما ما لازمناش معناها نستناو اللي باش يحل لنا مشاكلنا. وزاد بالنسبه لي انا معناها هنا فما مشكله اللي هو حسب ما فهمت انا البنك المركزي يلوج بكل الطرق كيفاش ينجم يلقى معناها التيرناتيف ولا بديل للاقتراض. معناها وتعرف معناها لانونس نتاع السورتي نتاع تونس سور لو مارشي انترناسيونال باش ياخذ القرض نتاع مليار دولار توخر، وكل مره يقولوا لنا ظرف ملائم ومن بعد يقولوا لنا لا مش تو ودرا شنو، خاطر عندنا مشاكل كبيره. لازم نعرفوا اللي التونسيين بالخارج صحيح هما ولاد تونس ويحنوا على الوطن، اما لازم نسالوا رواحنا شنو عملنا لهم منذ 2011
شنو عطيناهم، شنو كي يجيو هما في الديوانه كي يطلعوا هما في التونسير كي يجيو لتونس شنو قاعدين ياخذوا فهمتني. وحتى الممثلين نتاعهم في البرلمان انا ريت برشا ناس مش راضيين معناها يقول لك انتخبنا اكس ويغريك وزاد وفانت كونت شنو صار لنا حتى شيء. دونك ما لازمناش نتصوروا اللي هو بمجرد الاعلان على الشيء هذايا التونسيين بالخارج باش يمشيو ديريكت يحطوا فلوسهم، على خاطر ما لازمناش نساو اللي الناس هذوما يعيشوا في بلدان يسلفوا فيهم الفلوس من غير فائض. الناس هذوما يعيشوا في بلدان اللي انت تلقاك قاعد في دارك يقول لك اجا خذ دار من غير انتيري. دونك احنا كي باش نعملوا الشيء هذايا كيس كون فا لور اوفرير، كان اون فا لور اوفرير حاجه اللي تربط الحس الوطني مع الرؤيه لتونس مع زاد ان روتور فينانسيير، خاطر ابري تو راهو لي بلاسمون راهو عرض وطلب، فما مخاطر فما حاجات الناس هذوما ماهمش معناها دوب ولا كذا. دونك هنا يلزم نشوفوا معناها كيفاش نتعاملوا معهم، لازم تكون داخل منظومه كامله مش جوست استحقيتك باش نستغلك ويفو با ساتوندغ اللي الناس معناها باش ترمي روحها ديريكتومون خاطر سمعوا لي البنك مونديال حاسه الفلوس. لا لازم تكون فما اكثر من اعلان النوايا وداخله في اون استراتيجي كامله باش نخليو التوانسه يجيبوا فلوسهم ويحطوهم في تونس ويستثمروهم في قطاعات اخرى غير ليموبيليه. خاطر انا حسب ما نعرف قاعدين يستثمروا في الليموبيليه خاطر الناس كل تخمم باش ترجع نهار اخر لتونس، وعلى خاطر هذاك ديما في الثقافه نتاعنا سي ان انفستيسمون سور. اما كيما قلت لك معناها باش نجموا نعملوا ديبلاسمون دوفيز من عند دي تونيزيان ليترونجي يلزم معناها استراتيجيه كامله معناها وتخمم زاد في الجانب الاقتصادي زاد حتى في الجانب السوسيولوجي. وجدي اليوم هل كان ينجم يكون الوضع هذايا أسوأ اذا ما كانش فما صندوق النقد الدولي؟ شو نادية باش نكونوا واضحين، راهو صندوق النقد الدولي صحيح انا ديما نقولوا اللي هو معناه عنده هكا الفيزيون مونيتاريست على خاطر وراه ديما فما اون ايديولوجي وفما مدرسه كامله ومعناه فما جيش كامل لا وعندهم ان كورون دو بونسي معناه فما اون كولتور معناه فهمتني. ونشوفوا اللي البلدان اللي تعدى فيهم الكل ديما يعمل لي ميم روسيت. ما زاد ما لازمناش ننكروا اللي صندوق النقد الدولي فما حاجات اللي معناه بالحق معناه عندنا فيهم مشاكل. معناه كي يحكي لك على التضخم صحيح، كي يحكي لك على مشكله نتاع المؤسسات العموميه صحيح، كي يحكي لك على مشكله نتاع لي كيس دو سيكوريتي سوسيال صحيح. دونك اما هو شنو الفرق؟ اللي صندوق النقد الدولي شاد عليك معناه كيفاش نقولوها معناه شاد عليك حاجه ديموكليس اي فوالا معناه. والمشكله مش حتى الفلوس اللي هو يعطي فيهم. انا ديما نقول الفلوس اللي يعطي فيهم راهو اكل تسمع اكل لي ريفيو واكل الزيارات وكل شيء هذاك اون فان كونت راهو باش يعطينا ليكيفالون تاع 5 6 جور دو ريزيرف دو دوفيز. مي المشكله شنو كان هو ما يقولش راهو باش نعطي لتونس وتونس معناه قاعده ماشيه في الثنيه صحيحه، جميع المقرضين الاخرين ما يعطيوكش فلوس. دونك احنا معناها كان مش احنا قاعدين معناها وكان تشوف زاد حتى مع صندوق النقد الدولي قاعدين ديما نعملوا في الاصلاحات السهله اللي هي شنو طلع نسبه الفائده زيد معناها الاعوام نتاع العمل. اما المسائل الشائكه اللي هي مثلا الشركات العموميه مازلنا ما دخلناش فيهم مالغري اللي ما فماش اون ريفيو نتاع صندوق النقد الدولي ما يقولش فتح الملف نتاع الشركات العموميه وبيع الشركات العموميه واصلاح الشركات العموميه اللي هي مشكله كبيره وقاعدين نعيشوا فيها كل يوم. خطوره المؤسسات العموميه والشركات العموميه اللي هي ما هيش قاعده تدخل في الفلوس وقاعده تكبد في خسائر كبيره برشا للبلاد، ولكن هي لبعض المنظمات بيان سور اكبر منظمه نقابيه الاتحاد العام التونسي للشغل وضع خطا احمر لخصاصة المؤسسات العمومية هذه. دونك دوفون معناتها ان تيل اوبستاكل شنو نجموا نعملوا اليوم قدام تدهور الوضع والشركات العمومية قاعدة تساهم بشيء كبير برشا في الوضع هذا. هو شو نادي فما شركات باش ما لازمناش نحطوهم كل في نفس السلة باش نكونوا واضحين. فما شركات عمومية اونتر غيمي من حقها باش تكون خاسرة فلوس على خاطر عندها الغاية الاجتماعية أقوى من الغاية الاقتصادية اللي هي مربوطة بما يسمى ووقع تسويقه بهيبة الدولة. فهمتني اللي هي شنو المرافق العمومية اللي هي مثلا الماء الضوء الطاقة كذا. هنا الدولة عندها الحق باش تكون خاسرة فلوس على خاطر كما تولي معنا يدخل فيها السوق فما ناس اللي الدولة لازم تدافع عليهم واليوم ما عادش عندهم اكسي للشيء هذاك. باركونتر فما شركات اللي هي في قطاعات تنافسية اللي هما بنوك اللي هما مثلا في التجارة في الحكايات، وهناك نشوفوا العالم الكل نلقاو الدولة ما عادش معناها تتدخل في القطاعات هذه. حتى في الدول اللي عندها اون تراديسيون دو كابيتاليزم ايتاتيك كيما فرنسا اللي كان عندها دي بارتيسيباسيون باغ اكزومبل في تومسون اللي كان عندها بارتيسيباسيون في اير فرانس اللي كان عندها دي بارتيسيباسيون في رونو خرجت
اخي احنا خير منهم. واحد اثنين، كان هناك فما شركات كانت تدخل فلوس، باغ اكزومبل لا ريجي دو تابا اللي واكل عليها الدنيا بعضها كانت قبل تساهم راهو في ميزانيه الدوله، تو ولا العكس، على خاطر ولا فما سوء تصرف بعد 2011، على خاطر ولا معناها تبدلنا اللوجيك، وخاطر ما عادش فما ريكروتمون صار. نفس الشيء مثلا في الفوسفات، فوسفات قفصه ملي كانت معناها ان فلورون معناها مونديال، مش حتى معناها نحكي على ناسيونال، ملي كانت من احسن الشركات في افريقيا في الترتيب اللي يعملوه سنويا، ولينا خاسرين فلوس. دونك هنا يلزمنا نحلوا معناها المشكله هذه. كيفاش نحلوا المشكله هذه؟ اول حاجه، هل لو ديالوج دي سوخ اللي كل واحد قاعد يحكي في شيرته، الحكومه تقول لا باش نعملوا، الاخر يقول لك خط احمر، الى متى؟ دونك لازم نقعدوا على طاوله واحده ونعملوا ان دياغنوستيك. انا باش نقعدوا شويه اخر وجدي وقت الاخبار مع الزميله صفي قسيله مع 9:30، وحنا نرجعوا بيان سور بعد الاخبار. ضيفنا الثاني وجدي بالجب الخبير الاقتصادي، مرحبا بك مره اخرى وجدي. دونك قبيله كنا نحكيوا على افلاس كاريمون المؤسسات العموميه، بعض المؤسسات العموميه في خطر والبعض الاخر مازال ينجم يواصل كما قلت انت، خاطر عندها بعد اجتماعي اكثر منه اقتصادي. دونك عندنا مشكله زاده كبيره برشا مع شركه من الشركات التونسيه للطيران، شركه تونسيه شركه جهويه تونسيه للطيران، اللي غالما معناتها نجموا نقولوا اليوم احنا في ازمه. بالضبط، هي أزمة تعكس ماذا يصير في البلاد بصفة عامة، فهمتني؟ وهذه معناها عينة من العينات. أما المشكلة شنو اللي هي وجه البلاد. احنا قبليك حكينا على البنك سنترال اللي تحب تعمل قرض رقاعي مع تونسيين الخارج. تونسيين بالخارج ياخذوا تونسير. أنا نعطيك مثال، اللي توانسة بالخارج فما شكون باش يروح يطل على أمه وأبوه وعائلته، دفع ان بري اللي يمكن يهزوا نيويورك ولا ما نعرفش وين يهزوا، باش يمشي باش يعمل باري تونس. وتشوفك لي روتار وتشوفك الخدمات، لي توريست اللي احنا نحبوا نحكيوا على السياحه ونحبوا نجيبوا السياح ونلوجوا كيفاش نجيبوا اكثر سياح باش نخدموا عائلات. كيف ياخذوا لك معناها التونسير يهبطوا في مطار، تنجموا تدخلوا على دي سيت كيما تريب ادفايزر باغ اكزومبل اللي تشوفوا شنو النوتاسيون اللي يعطيوها للمطار تونس قرطاج والنوتاسيون اللي يعطيوها للتونسير، ترى حاجات معناها فريمون انت كتونسي تحشم. المشكله نتاع التونسير شنو؟ اللي شركه معناها سمعنا التصريح الاخراني نتاع رئيس مدير عام يقول لك انا عندي 1200 موظف قاعدين يخلصوا ما مش يعملوا في شيء. اي شكون تحب يتصرف فيهم؟ انا باش نتصرف فيهم، انا دافع الضرائب. اي وين هنا لا فولونتي بوليتيك؟ والمشكله شنو اللي الحكايه هذه سمعناها راهو. تتفكروا انت تصريحات الوزير السابق نتاع الوظيفه العموميه عبيد البريكي، قال لك معناها آلاف من الموظفين في الوزارات معناها قاعدين معناها يخلصوا مش قاعدين يخدموا. ودانوت كوتي عندنا مشكله نتاع برشا بلايص سبيطارات مكاتب كذا اللي ما فما ان سوز افكتيف، الوغ كو في تونسير باغ اكزومبل سور افكتيف بارابور الاسطول. معناها انا نعرف، انا حسب معلوماتي البسيطه يقول لك معناها في البراتيك انترناسيونال كل طياره عندك ان راسيو ديفيكتيف، مش معناها تبدا عندك 20 طياره ويبدا عندك 10,000 واحد يخدم. نشوفوا مثلا رويال اير ماروك، نشوفوا تركيش ايرلاينز، هذوما كل شركات علاش ذكرتهم؟ على خاطر تعداو بنفس المرحله اللي احنا تعدينا بها، اللي كلهم الدوله مساهم كبير باش ما نقولش مالك الشركات، وهما كل فاقوا ان سارتان مومون وقت اللي صحوا لوبن سكاي قالوا تو باش ننهضوا بالشركه هذيا. احنا في تونس مالوغوزمون تونسير اوروزمون مازال فيها دي كادر ودي كومبيتونس اللي هما موقفينها ويخليوا طياراتها تطير. اما برشا ناس اول حاجه معناها يسون با في بور لو جوب، سور بيي سور افكتيف. وتو وصلنا لمرحله خطيره جدا اللي معناها ما استثمر في عوض نستثمروا في الاسطول ونستثمروا في الخدمات ونستثمروا في المرافق كيما لي لاونج ولي هابس اللي الناس يهبطوا فيهم باش نكونوا احنا بوابه لافريقيا باغ اكزومبل. معناها يوليو الطيارات الكل من العالم كل يهبطوا في تونس كيما تشوفوا تو مطار اتاتورك باغ اكزومبل، شوف قداش من واحد يتعدى وراكم تراو عملوا انفستيسمون في مطار جديد. احنا لا، بار كونتر العكس، عندنا اسطول منهك، أنا أسطول ولا معناها ما عادش يطير على خاطر فما ديبان، وإن شاء الله معناها ما نوصلوش النهار اللي قدر الله يصير حادث. دونك هنا نداء باش معناها الحكومة والدولة تتلفت للشركة هذيا واللي تحل الدوسي هذايا واللي تشوف معناها كيفاش تنجم تقوم بإصلاح، كيفاش تنجم تعصر ويصير انفستيسمون كامل في الفلوت، على خاطر مش من ممكن معناها تتواصل معناها الحكاية هذيا، خاصة كما قلت لك شركة هي وجه تونس وراي عندها معناها أهمية استراتيجية جد كبيرة جدا للاقتصاد التونسي.
واحنا نحكيو على الصعوبات الاقتصاديه اللي تعيش فيها تونس اليوم وجدي. ابارامون الحل موجود في 6 شهور حسب رئيس المعهد التونسي للدراسات الاستراتيجيه ناجي جلول، يقول انه تونس نجم تتنقذ في 6 شهور. هل هذا ممكن؟ هي هو اكسليغي معناتها هو واش خاص هي هو ذا موضوع ندوه اليوم معناها باش تصير بوتونسيال ايكونومي تونيزيان اون 6 موا. بون هو لو تيتر راهو إلي فوندور فهمتني، معناها مثير للجدل. اما المشكله شنو اللي لا يمكن باش نكونوا واقعيين، لا يمكن اصلاح في 6 شهور ما وقع افساده في 7 سنوات بالضبط فهمتني. وكل معناها ما في الاقتصاد راهو فما حاجه معروفه، كل ما الحل يوخر كل ما الصعوبه نتاع المشكل تزيد تكبر معناها دون فاسون اكسبونونسيال. داكور، انا نقول اللي في 6 شهور ما نجموش معناها ننقذوا الاقتصاد التونسي، اما في 6 شهور نجموا نبعثوا برسائل فهمتني اللي تخلينا نبدا في الاصلاح فهمت. وهنا كجامعي اول حاجه معناها فما نظريات وفما دي موديل معناها نتاع قياده التغيير. خاطر احنا في تونس مشكلتنا شنو؟ مشكلتنا اللي حكومه ما تصرحش الشعب تونسي، يحس بصعوبات اقتصاديه ولا جيش اشفق ما يلحق. والتونسي ما راهو يلزمنا نفهموا اللي التونسي ما يفهمش وجدي وقت اللي تعطيه انت ارقام دي شيفر فارامينو وتقول له نمو ودرج، راهو مش الكلنا خبراء اقتصاديين. لا التونسي ما عنده حاجه سهله ياسر في مخه، عنده قداش يقعد له فلوس وقداش قاعد يدفع اكزاكتومون وقداش قاعد الصعوبات معناها اسكو قاعد عايش معناها في رخاء وقاعد متفرغ. انت كي تقول لي نمو انا راه معناها كي نخرج ب 10,000 نقعد بها درج انا البر، وخدمات اللي قاعد تاخذ فيها اللي تدفع عليها في الضرائب. دونك دوكو معناها كيما قلت لك هنا احنا في تونس فما مشكله اللي فما خطاب سياسي غير مربوط بالنسبه لي انا مع الواقع اللي صاير، مع تونسي قاعد عنده صعوبات الاقتصاديه الكل، مع معناها غلاء المعيشه، مع فقدان القدره الشرائيه، مع التضخم، مع المواسم اللي قاعدين على بعضه معناها يلقى عيد في جوره رونتري في جوره ما عادش ينجم. دونك دوكو هنا فما مشكله، دونك فما اون سورت دو سكيزوفريني باش ما نقولش معناها. يقول لك خويا فاش تحكي، انا ساعات نحكي مع الناس في الشارع معناها يقولوا لي يا اخي شبيه بخي وين النمو وين ماشي فاش قاعد يحكي هاو الاسعار هاو درا شنو اخي ما يعرفوش. لا هنا اول حاجه احنا مثلا بالنسبه لي انا لازم نقوموا في 6 شهور هذوما ببدايه قياده التغيير. بالفرنسي نقولوا كوندويت دو شونجمون. شنو يقول لك في كوندويت دو شونجمون؟ يقول لك اول حاجه il faut créer un sentiment d'urgence. شو معناها ان سونتيمون دورجونس؟ معناها نجيو في عوض نقولوا تحسن النمو ب 26% نقولوا رانا عنا صعوبات اقتصاديه وراهو احنا كان باش يتواصل الشيء هذايا وكان الناس كل ما تتكاتفش وكان ما ترجعش قيمه العمل رانا باش نفلسوا. ديجا باش الناس تبطل المشيان للي مارشي باراليل، هذه اول حاجه بالضبط باش الناس تفهم اللي الوضعيه نتاعنا شنو واللي معناها لازمنا نقصوا من المطلبيه ولازمنا نضحيو اكور تيرم. مي باش نضحيو اكور تيرم مش يلزم رؤيه. تونسي يقول لك خويا انا نضحك معاك، اما قول لي وقتاش باش توفى الحكايه هذه؟ الى متى باش نقعد نضحي؟ انت الحكايه تحكي لي فيها عندك قداش من عام؟ ضحي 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 وين لو بو دو تونيل؟ دونك هذه الثانيه. دونك يفو كري اون فيزيون، والفيزيون هذه ما نجم يعملها كان رجل السياسه. احنا ما لازمناش نساو اللي تونس راهي مجتمع ابوي، سي اون سوسيتي باترناليست. ديما التوانسه يستناو السينيال يجي من الفوق، معناها يوري اللي هما مثلا باغ اكزومبل ما نعرفش انا استغناو على معناها ديزافونتاج، ناحي كرهبه، ينحيوا لي بون ديسونس، ينقصوا شهري معناه يوريونا ان بتي سينيال راهو سي ريان دو تو. انت تفكر انت معناه كي ما يسمى بمحاربه الفساد وقت اللي في ان موا جاوا قالوا حطينا هكا بعض رجال الاعمال المشبوه فيهم كيفاش الشعبيه وكيفاش رجعت الروح يعطيك الصحه. دونك يفو كري اون فيزيون، من بعد يفو كري اون ايكيب سوليد. شو معناه؟ معناه في عوض المحادثات الحزبيه وفي عوض معناها انت باش نرضي الحزب الفلاني وكذا وكذا، لا نجيب دي زيكسبير. لازم يكون متحزب سياسي اوكي، ما لازم يكون اكسبير دون سون دومين، مش على خاطر يكون من فلان ولا صاحب رئيس الحكومه ولا ما نعرفش شنو. دونك يفو اون ايكيب سوليد. ومن بعد يلزم معناها يلزم يكون فما سو كون ابل دي فيكتوار ا كور تيرم. شو معناها دي فيكتوار ا كور تيرم؟ معناها يلزمك تعطي نتائج على المدى القصير. النتائج على المدى القصير هذاك يحلك ثنيه باش تعمل الاصلاحات الكبرى اللي احنا نحكيو عليها، وصلنا حتى معناها ناخذوا في الفلوس من الخارج باش نعملوا اون كومباني بوبليسيتي استفادت منها كان لي اجونس دو كوم اون فان كونت، مي اون فان كونت مارينا حتى اصلاحات. دونك في 6 شهور يلزم نبداو قياده التحول ولا قياده التغيير ونعطيو اشاره ترجع الامل وتعطي رؤيه في تونس في التونسي في المستقبل باش ترجع لا فالور ترافاي، ونبداو نخموا على المدى القصير ما هي الاجراءات باش نقضيو مثلا على التضخم، باش نقضيو باغ اكزومبل نحسنوا شويه معناها المخزون نتاع العمله الصعبه.
وبعد نقولوا هيا باش نعملوا استراتيجيات كبيره باش نبدلوا منوال التنميه. اما في 6 شهور مش ممكن، اما في 6 شهور نجموا نبداو العمل. وي جامي ترو تار، يا توجور دي سوليوشن. اما طونك نوخروا لي سوليوشن هذيا ولا نستناو استحقاقات انتخابيه ولا ندخلوا في ان ديالوج من افريل الى يومنا هذا احنا مازلنا نحكيو رئيس الحكومه يقعد ولا يمشي، هذه كلها رسائل سلبيه نبعثوا بها للشعب، نبعثوا بها للمستثمرين، نبعثوا بها للخارج، نبعثوا بها للمقرضين، وما يحلوناش مشاكلنا بالكل. فما سؤال تطرح من بعض التوانسه، هو الحقيقه تطرح برشا. شفنا ملايين معناها من السياح لهنا في تونس، ولكن فما سؤال يقول لك وينهم عائدات السياحه؟ بون اول حاجه عائدات السياحه ديما تدخل جينيرالمون كي توفى السيزون، معناها يتحاسبوا بلغه اخرى، كان نحب نستعملوا لغه معناها عاميه، يتحاسبوا ويشوفوا قداش جا وكذا، وبعد في الاخر يخلصوا. لي بري اون ايتي نيغوسيي، معناها نجموا احنا من توا نقولوا قداش مداخيل، خاطر كل وتلاجي ينيغوسي لي بري في الديبي نتاع السيزون. دونك هذه حاجه. اما لازمنا نعرفوا اللي اول حاجه اللي مع تدني الدينار معناها لي بري بالدوفيز ولاو طايحين ياسر. اول حاجه خاطر دينارنا ضعيف، دونك خدم المصالح نتاع لي تور اوبيراتور في الخارج. وثاني حاجه على خاطرنا احنا منتوجنا زاد ماهوش حاجه كبير، داكوغ، ونشوفوا معناها لا ناتور دو لا كليونتيل اللي قاعدين نجيبوا فيها مش احسن معناها كليونتيل في اوروبا ولا في كذا. وزاد حاجه اخرى على خاطر معناها اوني اون كومبيتيسيون مع دي ديستيناسيون اللي رجعوا، اللي كيما تركيا كيما مصر كذا رجعوا، دونك هما بيدهم مطيحين الاسعار نتاعهم، دونك احنا طيحنا الاسعار نتاعهم. دونك هذه حاجه اخرى. فما برشا تهرب نتاع بعض من الوتلاجيه اللي يرضاو باش ينقصوا ب 1 اورو ولا 2 اورو لو بري دو لا نويتي باش لو تور اوبيراتور يصب لهم الفلوس نتاعهم في دي كونت البرا، في دي بارادي فيسكو ولا في دي ديستيناسيون معناها البرا اللي معروفين معناها بالشيء هذايا. وهنا مسؤوليه شكون؟ مسؤوليه المراقبه. وشكون يعمل المراقبه؟ الدوله. عن طريق ماذا؟ عن طريق المعلومات اللي عنده. تو انت عندك من هنا مطار، وعندك من هنا وزاره السياحه اللي هي تراقب في الوتلاجيه، وعندك من هنا بنك مركزي. دونك تنجم انت تعمل منظومه معلوماتيه اللي تكواز وتحط سورتو دي جون اللي خدمتهم الشيء هذايا اللي هي حنسميوه التدقيق لوديت، باش بعد في الاخر تقولوا خويا دخلت قداش وينهم الفلوس؟ خاطر فما تهرب نتاع تهريب تاع عمله صعبه يصير من بعض الوتلاجيه. مي زاده وهذا الشيء زاد يخوف اكثر. نحكيو مثلا على السياح الجزائريين. السائح الجزائري ملي يتعدى الحدود التوانسه ساعات يعملها قبل، يبدلوا له فلوسه في اللي مارشي باراليل من الدوفيز للدينار التونسي، دونك يوصل لوتيل يوصل بالدينار التونسي، والفلوس هذوما تمشي للمارشي باراليل. المشكله شنو؟ اللي جاو قالوا باش نعملوا المهنه نتاع الصراف، مكاتب الصرف. اول حاجه مكاتب الصرف قعدنا 4 سنين من 2014 معناها القرار تاخذه متعدين للتنفيذ، كان في 2018 معناها باش يصير الايامات هذوما، فهمتني؟ وثاني حاجه كان ما نحطوش مكاتب الصرف على الحدود، على وين اول نقطه يتعدى، على معناها مش في بلايص استراتيجيه، حكايه فارغه. هو اول ما يتعدى باش يلقى صرف في النوار. لا قبل ما يتعدى تو ولاو الناس يستناوه بالدينار التونسي اللي ياخذوه من السوق السوداء من جهه الجزائر. دونك هنا معناها مكاتب الصرف لازم قعدنا 4 سنين بسبب معناها الرغبه السياسيه وبسبب البطء البيروقراطيه وكذا، لازم معناها حتى في التطبيق نتاعو كان ما نعملوش شيء كوم يل سو دوا ما نحلوش المشكله. وهذا ما يفسر السيوله كي اتان معناتها دي تو تري امبورطون في حدود 13 مليار دينار ولا حتى اكثر. فتنا 13 مليار دينار. يعطيك الصحه ناديه، هي كل شيء مربوط ببعضه راهو، فهمتني؟ المشكله نتاع السيوله شنو؟ اللي قاعدين معناها فما ضغط كبير على السيوله، معناها الناس قاعده تطلب في السيوله والسيوله ما فماش. علاش السيوله ما فماش؟ على خاطر الناس تمشي تجبد الشهري نتاعها من البنوك بار اكزومبل، ومن بعد تمشي تصرفها في الاسواق. فما الاسواق المنظمه وفما الاسواق الموازيه. المشكله اللي كي تمشي تصرف فلوسك في الاسواق الموازيه، الفلوس ما عادش ترجع للاسلاك المنظمه، دونك ما عادش فما فلوس. دونك البنك المركزي يتلز باش يطبع بلغه العاميه الفلوس من جديد. وكي يطبع الفلوس من جديد اول حاجه نعاونوا التضخم، فهمتني؟ ثاني حاجه ماهيش القيمه نتاع الثروه اللي موجوده في البلاد. وثالث حاجه قاعد المارشي باراليل يستفاد من الشيء هذا ويستفاد من ضعف الدوله وقاعد يكبر.
دونك تو احنا في وضعيه شنو اللي المارشي باراليل قاعد ليزي قاعد يخليك قاعد تستعمل في البلانش ابيي وقاعد ياخذ في السيوله وليزي المارشي باراليل قاعد ياخذ في الدوفيس. تو الدوفيس كما كنا نحكيو زاد حتى الدوفيس كان تمشي ما عادش نحكيو على بنقردان ولا على البلايص كيما هكا تو تهبط في باب بحر وين للواج نتاع الجزائر تلقى ناس في معناها في وضح النهار معناها يقول لك تحب شيء نبدل لك. دونك قاعد ياخذ في العمله الصعبه فما تهرب ضريبي. دونك قاعد يعمل في كل شيء باش يضاعف الدوله. والمشكله شنو اللي احنا معناها حذرنا له عندنا قداش من عام نقولوا راهو قاعد كان 30% تو ولا باش يولي 40% تو الناس تحكي على 50%. كي الاقتصاد الموازي يكبر برشا وكبر تو وصل في تونس كبر برشا ينجم يولي عنده لي مويان باش يدافع على روحه. دونك نوليو نحكيو على اقتصاد مافيوزي ولا اقتصاد مافيا فهمتني. وهذا صاير في البلدان الكل اللي الاقتصاد الموازي تقوى برشا. وثاني حاجه الاقتصاد الموازي ولا يغسل في الفلوس نتاعو فهمتني. يغسل في الفلوس نتاعو ويعاود يرجعها للسيركوي معناتها ليزانجيكت في مؤسسات نقولوا احنا دي سوسيتي اكران ولا في دي سوسيتي اكران في محلات تجاريه وخاصه في القطاع اللي يمشي بالكدا اللي هو القطاع العقاري. دونك احنا كي نشوفوا تو لاماس معناها هذيك اون سيركولاسيون مونيتير نلقاوها اللي براتيكمون بارابور ل 2017 زادت ب 2 مليار دينار واللي بارابور ل 2010 ضاعفت في اثنين بمعدل 14% كل عام. دونك احنا نشوفوا التضخم قبل كان 3 4 5% كان السنه معناها تعدينا من 6% ولينا ماشيين معناها الارقام معناها نتاع 7.5 و7.8 ونقولوا اللي هو معناتها مايل ولا معدل اللي معدل. دونك من هنا لاخر 2018 يولي 2 شيفر. اي دونك اون بو با اكسبليكي اللي 14% زياده نتاع الكتله الاوراق الماليه والنقد اللي اون سيركولاسيون تتفسر كان بالتضخم. لا اللي هي ماشيه الاقتصاد الموازي وقاعده ترجع زاده اللي كيفاش ترجع عن طريق غسيل الاموال. ودونك هنا نرجع ديما نفس المشكله هي الرقابه. وهل هناك رقابه؟ هل هناك متابعه؟ هل هناك وسائل لوجستيه للمراقبه؟ وهل هناك موارد بشريه زاده مكونه ومؤهله باش تعمل الرقابه الماليه هذه؟ ونربط هنا شويه مع تصنيف تونس في الجافي وفي الليسته نتاع الاتحاد الاوروبي والحكايات هذه الكل. في دقيقه واجدي شنو نجموا نقولوا شو التونسي بالحق تعب غيالما يحب يسمع لي شوز كوم ال سون اما زاده il lui faut une petite lueur d'espoir. دونك شنو نجموا نقولوا في دقيقه لهنا للتونسي اللي يسمع فيك راهو غيالمون il y a des solutions اما sous conditions زاد. بيان سور انا قلت لك tant que il y a de la vie il y a de l'espoir كما نقولوا فهمتني. الحاجه الباهيه في تونس اللي فما استقرار امني هذيك حاجه باهيه اللي رجعنا يمكن معناها نخدموا في بعض القطاعات. اما معناها يفو با زاده نقولوا اللي فما تحسن نتاع مؤشرات دونك احنا ناجحين. لا الحلول ديما موجوده ما لازمناش نخافوا. اما الحلول هما بيد السياسيين بالفريق اللي موجود توا. مادام نقعدوا من افريل واحنا نحكيو على معناها تغيير الفريق واحنا معناها زاد وصلنا زاد معناها يونامباس اللي كل واحد يحكي في شيرته معناه ما نتصورش اللي باش نجموا معناها نحسنوا الامور. والمشكله شنو اللي انا يخوفني اللي تو معناها ماشيين الانتخابات تاع 2019 ونخاف ان الناس تتلهاب بالانتخابات على حساب الجانب الاقتصادي. الوغ كو هو الحل والربط في الجانب الاقتصادي وما فما حتى معناها تحول ديمقراطي نجم ينجح من غير الجانب الاقتصادي. وربي يقدر الخير وكاو. ربي يقدر الخير احسن كلمه وان شاء الله يا ربي. تونس ديما بخير. شكرا ليك وجدي يعيشك يعطيك الصحه منورنا. يعيشك ميرسي. احنا وصلنا لاخر كابوتشينو اليوم. ان شاء الله نتلاقاو غدوه في نفس الزمان ونفس المكان. نهاركم طيب. كاب اف ام الكلمه ليك.